بعض المرات كيكونوا عندك الطبالي او مثلا السلعة ديال، ياك ما الطبالي عندي ما عامرينش، ياك ما السلعة عندي مناقصه، ولكن هادشي كامل الخوت ما كاين منه حتى شي حاجه. السلام عليكم الخوت، العائلة ديالي العزاز، تبارك الله عليكم وتحياتي لكم. كنشكركم بزاف، كنشكر اي واحد واخا غير واحد ولا جوج ولا ثلاثه، داكشي اللي قسم الله اللي انضموا لهذه القناة المتواضعة اللي غالبا الفيديوهات ديالها كيتعلقوا بالاسواق هنايا، الاسواق العشوائية او الاسواق اللي هي عادية هنا في جنوب اسبانيا. المهم كنبغي نقول لكم نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في هذا الفيديو هذا، ومرحبا بكم. غادي نشارك معكم عاوتاني هذا الفيديو هذا في هذا السوق هذا ديال la Puerta de Segura. قول لي مالك انت مع هاد la Puerta de Segura، وليتي كتصورها، وليتي حاط عليها غير هي. اش غادي نقول لكم الخوت، صراحة كنت باغي نصور لكم الفيديو ديال نهار الاربعاء، السوق تاع الاربعاء الكراس، وكان واحد البرد والاجواء كانت ماشي تلهيه، ما صراحة ما صافي ما بقيت صورت فيديو. الخميس ما كان بغيتش نصور لكم فيه الفيديو لحقاش جا في واحد الموقع شوية في شكل وما كيخلينيش نحط الكاميرا في البلاصة المزيانه وهذا، فعندي واحد البلاصة مضيقه بزاف، واحد الزنيقه ما نقدرش ندير لكم شي في شي فيديو صراحه. اسواق اخرين انت ما شاء الله غادي مرة مرة غادي نصور بحال Torre de Albánchez وكاع الايام ديال الاسبوع ان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين الخوت، لابد غادي يكون شي تنوع، ودعيو معايا الخوت، راه شحال هذا ما قلت لكم دعيو معايا ان شاء الله بالتيسير الوريقات يا ربي. دعيو معايا الخوت، راه دعوه الغائب مستجابة ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، الله يسهل على كل واحد ما عندوش اوراق مسكين في هذه البلاد هذه. صراحة راه ملي تكون 6 سنين ومازال ما هزيتي لا اوراق لا والو، راه غادي تيكون عندك واحد الاحساس يعني بزاف ما يعرفوا الا اللي دايزين في هذه الحالة واللي باقيين فيها. المهم كما قلت لكم الخوت، اللي قسم لنا غادي نوري لكم الحباب في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. واذا كاين شي حاجة هكا شي معلومات كتعلق بالسوق وكتعلق بهادشي ديال التجاره، راه غادي نتقاسمها معكم كما قلت لكم في الفيديو السابق الخوت. المهم داكشي اللي عرفني الله انا تنتقاسموا معكم، معلومات متواضعه، وداكشي اللي قسم الله راكم كتسمعوه مني الخوت. غير ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، الله يسهل عليكم الخوت. والا بغيتي تبارطاجي القناة او تشارك القناة مع شي صديق ديالك حتى هو يدعم هذا المخلوق هذا، شكرا بزاف، شكرا لك بزاف. غادي نوريك الا بغيتي تبيع وتشري اخويا العزيز ولا اختي، كيفاش الطابله عندك خاصها تكون عامره. مثلا هنا الخوت، مثلا هذه هاد الجزء هذا ديال ال calcetines ديال التقاشر، يعني الخوت راه خاصو يكون، شوف، خاصو يكون عامر بالسلعه التقاشر، حقاش كل ما الدعوة كل ما عمرات. No, Valentín, la verdad, amigo، كل ما الدعوة عمرات كل ما كتثير العين تاع الانسان وتاع ال client كيجي يشري. اما لا شافوا عندك غير داك الشيء عام داير قليل، ما غالبا ما كيتقدموش عندك. يعني خاص تكون عندك السلعة مستوكيه، تكون دائما الطابله تكون مستوكيه. البراكه حتى هي كذلك، البراكه بحال مثلا هنايا ما خاصك تجيب باكية وتبان قليله، تبان محقوره. خاص انا دابا انا خوت راه ما عنديش سلعه، بحال دابا هنا خاص تكونوا مثلا جوج باكيات هنايا، داك اربعة الباكيات ولا خمسة هنايا، اللون الاخر هكا، كل شيء هكا يكونوا غاديين واحد مستوى واحد بحال هكا. يقدر شي واحد يخالفني الراي، ولكن انا هذا هو الراي اللي تيبان ليا من خلال التجربة ديالي في السوق. السوق اذا دوريت الخوت هاد السوتيامات هادو راه خاص يكونوا عندك يعني نماذج يعني متنوعه، يعني انواع متنوعه، ويكون stock يكون يعني عندك الكمية تكون كبيره، فهمتي؟ باش هكا العين تاع الانسان كتجي والمراة كتجي كتشوف داك الشيء، كتجي ضروري تشري. وملي كتشوف المراة واحد الملاحظة انا لاحظتها الخوت، المراة ملي كتشوف السلعة كثيره، اللي كانت باغية تدي من هذا ثلاثة كتدي ستة ولا ثمانية ولا تسعود كتدي، حقاش كيعجبها هذاك الشيء، فهمتي؟ هادشي اللي كيديروه الخوت حتى صحاب المتاجر الضخمة بحال كاريفور وبحال بزاف تاع الحوايج، بزاف تاع التجار الكبار. يعني هادشي علاش ال client اللي دخل كيهز اكثر من داكشي اللي هو محتاج. ال calzoncillo الطابله تكون عامرة بحال هكا. ولكن هادشي اللي ذكرت لكم الخوت دابا باش ديروا وانت كتمشي غير مع واحد في ال furgoneta ديالو راه ما يمكنش، لان باش تهبط مع واحد طون ولا طون ونص ديال السلعة وداك الشيء وتزيد تهبط السلعة ديالك انت ثاني والكثره، فهنا غادي تهلك صحتك. هادشي انا تنوجه هاد الرسالة هذه وهاد النصيحة هذه المتواضعة لشي واحد اللي هو عنده الطوموبيله ديالو بوحدو وعنده التجارة ديالو بوحدو، يعني الامور ديالو كاملة مريقله من autónomo، من السوق، من كل شيء، الاوراق تاع السوق، داكشي كل شيء ديالو، باش هكا كتكون عندك الخدمة لا ضر لا ضرار، فهمتي؟ كتكون. كاينه شوية تماره وما كايناش بزاف تماره. هادشي اللي كاين الخوت، وكتولي كتلعب حر وكتولي كتلعب مرتاح، ماشي مع واحد اخر كتولي كتلعب مضايق، فهمتي؟ ماشي تليه. المهم راه المعنى راه واضح وباين. وتحياتي لكل واحد كيفكر في هذه التجارة الخوت. صراحة التجارة ما نكذبش عليكم الخوت، الى شوف الى دخلتي ليها مجهد ودخلتي لها بواحد راس المال محترم، صراحة احسن من العمل مع الناس، صراحة والله احسن من تخدم عند الناس. كاينين خدامي مثلا اخرين الخوت اللي هما حتى هما فيهم الصرف، ما نكذبوش على الله، فيهم الفلوس، ولكن ماشي الخدامي بكتافك. انا كنقصد الخدامي تاع الصناعه، électricien، plombier، جلايجي، يعني شي صنعه في يدك هكا، راه ما غاديش يكون عندك تماره بزاف وغيكون عندك الصرف ميكانيك، وهادشي اللي كاين. ولكن التجارة هي سيتهم في جميع الاحوال، التجارة هي سيتهم الخوت، وهادشي اللي كاين. نتمنى نكون كنقدم لكم هاد النصائح الخوت المتواضعه، وتكون يعني يعجبوكم هاد النصائح هادو. ما عرفتش انا واش يعني داكشي، انا كما تنقول لكم هاد الايام يعني داكشي اللي قسم الله في راسي واللي تنشوف في السوق راني تنشاركو معكم الخوت. Exactamente, de mujeres. 3%, 100% de Sí, pero quiero para mi niña. ¿Cuántos años ya tiene? ¿Eh? 5 tiene. 25 años. Entonces, pero ¿qué talla? La XL. La XL, vale. Entonces, el segundo punto. ¿Qué le gusta? ¿De algodón o de licra? De algodón. Mira, Este también es algodón, ¿no? Sí, eso es 100%. Esta es la XL. Esta sí. Dame otro. De otro modelo. Sí. Ese es más, parece más, Mayor. Sí. está más vieja, sí. Sí. Es que viene lo mismo, ¿sabes? Te doy, mira, te doy de. Este sí, este no de vieja, sí, sí. Ponerte los calcetines. A ver, ¿qué sabe? Estos son L. Bueno, por ahí. Pero a ver, no, mira, creo que no falta. Porque este tan grande también. Es dan talla, ¿no? Sí. Cada modelo tiene su talla. Te pongo una bolsa, ¿no? Bueno, no, llevo mi bolsa, nene. Aprovecho ya la bolsa. Tanta bolsa. Tú tampoco. No, yo no soy de aquí. Pues, ¿qué te lo digo? Ah, no de aquí. Sí, no, te veo. Compré un par de 20 y hasta, Ah, el paquete. Es el paquete. hasta que, como diga yo, se destroce, pues más dura. Sí. Mírame. Ven. Estos son nuevos también. ¿No te ha quedado al final esa? Mira. Voy, voy. Claro, mira, esta está No, esto bajo. La mediana. Bueno, vamos que me voy. Venga. Eso 3 euros. 3, 3. Déjame los blancos y me llevo los blancos. Sí, coge otro blanco. Tres. Sí, sí. Es que son largos, es un poquito caro que los otros. La 42 está bien. No tiene. Ahora le pido a la mujer un aire para ti. Venga, amigo. Vale, vale. ¿Cuánto? 40. Yo tengo allí un caso. ¿Y qué le ha dicho? ¿Lo tiene bien? Sí, yo tenía una puerta de cerrar ahí de... Con la Rosa que ha venido, me dice que ya la semana que viene no puedo ir. Qué marido. Dice que ya la semana que viene no puedo ir al mercado. Bájame ahora, digo. A la escuela, ¿no? Al instituto. No, aquí en la puerta. Luego sí. Pero ahora no, todavía no tiene el tiempo. 15 meses. Sí, de mejor. Vamos, claro. Porque allí lo tienen a los días, claro, a ellas se bajan a la escuela. Sí, vendiendo todo eso trabajando. Y vosotros bien, ¿no? El otro día vimos al Melchor el sábado. خوت، غادي نقول لكم واحد الحاجه هنا كتوقع في هذه، كتوقع يعني في التجاره بشكل عام، يعني كاع التجار غادي توقع لهم هاد الحاله هذه. يعني بعض المرات كيكونوا عندك الطبالي او مثلا السلعه ديالك، ايا كان السلعه ديالك كانت، ومثلا ال client ما كيجيش عندك او كتكون السومه ناقصه، يعني قليل اللي كيسولك بشحال وكذا وكذا. انت شنو كيدير؟ كيدخلك الوسواس، كتبدا تقول ياك ما الطبالي عندي ما عامرينش، ياك ما السلعه عندي ناقصه، ياك ما انا ما جايبش طايات، ياك ما جايبش يعني الوان اللي مزيانين اللي كيجيبوا ال client وكذا وكذا. ولكن هادشي كامل الخوت ما كاين منه حتى شي حاجه. كل ما في الموضوع هو ان ال client ما كاينش والشاري ما كاينش. كما تيقولوا في المغرب، السلعه سلوع والشاري مخلوع. تيقولوها، تنسمعهم تيقولوها. المساله وما فيها الخوت هو انت راه الامور ديالك بخير وعلى خير، غير السوق راه تيكون عيان، فهمتي؟ انا وقعت لي انا شحال مره، يعني كيفاش انا مقدي، السلعه كاينه الحمد لله، كل شيء كاين، يعني السومه ما كايناش، ما كيسولكش بنادم شحال كذا، هذا اعطيني هذه، لا ما كاينش والو. عاد تنعاود نتذكر وتنعاود ندرك بان الموضوع لا علاقه له بانك ما عندكش السلعه ولا كذا كذا، يعني الموضوع عنده علاقه بالسوق ناعس. وهذا الدليل هو انه نهار كيكون السوق محرك، واخا تكون حاط غير جوج تقاشر تبيعهم، جوج تقاشر يكونوا باهتين قدام تبيعهم. يعني هادشي اللي كاين، يعني بلا ما تبقى توسوس. انا تنوجه بحال قلتي هاد الكلمات هادو لشي مثلا شي حد هكا اللي داير شي تجاره على قد الحال وكيمر من هاد الحاله هادي. ومن طبيعه الحال على حسب انت شنو داير، راه الا كنتي داير شي حاجه اللي عليها الطلب راه دائما غادي تكون عندك اخويا التجاره وتكون عندك البيع. وتحياتي. Coge de hombre y de mujer, lo que quiera. Vaya para el invierno, creo que ya va a bajar ahora. La verdad es que mi compuesto es para el máximo, porque se mata baja 300%. A ver si te gusta más. Ya, a ver. Y a mí igual, o lo que te dé la gana. No me de bolsa si no quieres la misma. Si quieres, te lo doy, no pasa nada. Bueno, Sí, te me has dicho, ¿no? Gracias. Adiós. Buen día. Es familia muy grande, ¿no? ¿Y los largos a cuánto van? Si quieres está más. Pero lo bueno es Calcetines, Braga, mujer, todo barato, ¿ah? Me quedo no me lo arregla. Ah, tú quieres el mismo color. El mismo color. 4 y 7. Sí. Esta pone 3. Todo barato. Está bien, no te preocupes. Tú, si quieres, te das a ti. 4 para coger los todos iguales. Baba, Opo, ¿cuánto valen? 8. Baba. Son 3, 5 euros. ¿Sabe la talla por hermano? Sí. ¿Cómo se llama este? Una palma. Palma. O sea, una cuarta, una cuarta. Una cuarta. Porque parece, bueno, vosotros los chicos, las mujeres las tenemos más pequeñas, pero Sí. una cuarta es 25 centímetros, o sea, un cuarto de un metro, ¿sabes? Más o menos. Más o menos, sí. Sí. Tiene mucho Calzoncillo hay todo talla mismo, ¿eh? A lo mejor te las daban con él. Sí, eso sí que. Vale, muchas gracias.